السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ واش اخباركم؟ كنتمنىكم بصحه جيده، وهذا الفيديو يلقاكم باحسن الاحوال وافضل الاحوال. اللي خطيكم عليا المتتبعين ديالي. المهم حباتي، انا بفضلكم نتوما وتشجيعكم نتوما وتحفيزكم نتوما انا مستمره ومازال كنحط الجديد، وكنتمنى من الله نكون دخلت قلوبكم واللي الفيديو ديالي كيعجبكم. الا عجبكم ما تنساوش بارطاج وجيم، واللي اول مره كيدخل قناتي او كيزور قناتي ما ينسانيش من الاشتراك ويفعل الجرس ويدير لي لايك وخلي لي واحد كومونتير زوين باش يوصلوا كاع الجديد ديالي فضلا وليس امرا. ولا اللي خطيكم علينا المتتبعين ديالنا بفضلكم نتوما انا مازال مستمره. المهم حباتي، كما كتعرفوا انا اليوم البنات غنحضر معكم واحد الكيكه كتجي كريميه ديال الحامض واسفنجيه، كتجي بكل نكهه الحامض، كتجي خطيره صراحه وكتجي ممتازه. كنتمنى من الله انها تعجبكم وتجربوا الفيديو وتشوفوا الفيديو وتجربوا الطريقه وتخلوا لي في الكومونتير كيفاش جاتكم. كتجي رائعه، كتجي كريميه واسفنجيه، كتجي طوب صراحه. المهم انا غنبدا معكم المقادير، وكنتمنى من الله ان الفيديو ينال الاعجاب ديالكم وتستافدوا منه شحال. عندي نص لتر ديال الحليب، عندي ساشي ديال الفاني، عندي بيضه وحده بحراره الغرفه، عندي كاس لاروب سنيده، عندي نص كاس ديال الحامض، لان تقدروا تزيدوا السكر او تنقصوا على حساب الحموضه، اختيار لكم. عندي 2 معالق مملوءات من كريم باتيسير هانتوما او مستحضر باتيسير كما كتشوفوا، تقدروا تعوضوه بالنشا او مايزينا. المهم انا استخدمت هذا، كنتمنى من الله انه يعجبكم. المهم غنبداو على بركه الله. بسم الله. غناخذ كاسرونه اللي غنخدم فيها، غنضيف سكر سنيده. بسم الله على بركه الله. غنزيد عليه هاد لا كريم باتيسير كما كتشوفوا او مستحضر 2 معالق مملوئين مزيان وتعوضوهم بمايزينا. غنزيد عليه هاد الساشي ديال السكر فاني. المهم صدقوني البنات راه كتجي طوب، البنات غير جربوها راه كتجي طوب. هانتوما غنزيد عليهم هاد نص كاس الحامض كما كتعرفوا دابا كيتواجد الحامض، وغنزيد عليهم هاد البيضه. عندك بيضه ومعلقه زبده حسن نبدا نطيب فيها في النار، عاد غنزيدها اختياريين تقدروا تستغنوا عليهم بحراره الغرفه. بسم الله. وغناخذ غير شويه ديال الحليب باش نضرب فيه هادشي عاد نكمل كلشي. بسم الله على بركه الله باش نحط البنات. صدقوني البنات راه كتجي زوينه وكتحمر الوجه، وكنتمنى من الله انه الفيديو يعجبكم وتجربوه بنفس الطريقه. نكون البنات نتمنى الصوره تكون واضحه لكم باش ما يبقاوش لنا التكتلات ديال كريم باتيسير او مستحضر باتيسير. هانتوما كما كتشوفوا كنتمنى الصوت يكون واضح لكم والشرح ديالي يكون تا واضح لكم. هانتوما كما كتشوفوا هكا. ودابا غنزيد هاد الحليب كامل، غنوضعوه فوق النار تحريك مستمر. انا غنوضعها فوق النار، خليكم معايا. انا رجعت معكم البنات كما قلت لكم تحريك مستمر. نتوما كما كتشوفوا كنتمنى الصوره تكون واضحه لكم. تحريك مستمر. ونديروا واحد المعلقه ديال الزبده كتبقى اختياريه باش ما ديرش لك الطبقه الفوقانيه بحال كتكون ناشفه. الناس عاد غندوزو نحضروا الكيك ساهله ومكوناتها بسيطه. كما عارفين اليوم عفوا الحامض شحال كيتواسى صراحه هذا الوقت صراحه كيجي رائع الكريمه ديال الحامض. نشوفوا المهم تحريك ما توقفوش منه. غنزيد واحد المعلقه ديال الزبده كما قلت لكم هذه باش ما ديرش لنا ديك القشره الفوقانيه. انا دابا وصلت لكم الميساج، لانني بعض المرات كنقول شي كلمات تقدروا ما تفهموهمش، فانا وصلت لكم الميساج. هذيك القشره الفوقانيه هانتوما
هكا كما قلت لكم كتبقى اختياريه هذه هي والبيضه باش ديروها باش تستغنوا عليها. المهم غتعقد ليا الكريمه. هانتوما معايا غادي نوضعها في واحد الشبانيه او شي مول ونخليها حتى تبرد. نغطيها بالبلاستيك الغذائي ونخليها حتى تبرد وندوز نحضر الكيك. كيك كيكون خفيف مثل الكريمه ممكن نحطوها هانتوما غتشوفوا بلا ما نحرق لكم المراحل. غنستمر بحال هكذا نيه حتى تعقد ليا هاد الكريمه او تعود عندي واش نحسب على كريمه ما يبقاش عندي هاد السائل هكا. ورجع نتلاقى معكم باش نوضعها في مول او زلافه ونضعها تبرد وندوز نحضر معكم الكيكه. خليكم معايا. كما كتشوفوا البنات هي الكريمه ديالنا مجدات. انا غنضعها في هاد البانيه ولا اي حاجه انا متوفر عندي غير هاد المول باش تخلوها باش نحيدها انا من هاد الكاسرون باش ما تبقاش ليا ساخنه. هانتوما كما كتشوفوا لان الا خليتها في هاد الكاسرونه تبقى ليا سخونه خاصها انا تبرد ليا. كما كتشوفوا البنات هانتوما انا وضعتها في هاد الزلافه او المول وغطيتها ببلاستيك الغذائي. سمحوا لي بزاف كنعتذر منكم لان التليفون حتى كيتلاح ليا ما عرفتش اشنو علاش. المهم سمحوا لي بزاف لان جرات لي هذه ودابا هي وقعت لي ثاني. كنعتذر منكم بزاف غير سمحوا لي. المهم انا غنخليها حتى تبرد وغندوز باش نحضر معكم الكيك وكنتمنى انها تكون المهم تكون بارده ماشي تبقى دافيه شويه. والمهم انا غنتلاقى معكم باش نحضر معكم الكيك. خليكم معايا. رجعت معكم البنات باش نحضر معكم الكيك. عندي ساشيه ونص من خميره الحلوى او فئه 8 غرام. عندي كاس معامر ديال السكر سنيده. تقدروا نتوما يعني تعمروه اكثر ولا تقللوا سمحوا لي تستغنوش عليه. عندي ياغورت طبيعي هو اللي غنعبر به الزيت. ولا بغيتو تعوضوه بالحليب نفس الكاس ديال العنبه اللي غتعبروا به كاس لاروب الحليب كاس لاروب الزيت. عندي قشره ديال الحامض هذيك اللي استخدمت في عصير ديالها في الكريمه. عفوا سمحوا لي صراحه انا رصدتني هاد السيبوره اللي مابقاش كتبغي تلاح ليا من هاد التليفون كل مره كيتلاح ليا. غنوضع 6 البيضات بحراره الغرفه. غنزيد هاد الساشي عفوا هاد كاس لاروب ديال السنيده. كنتمنى الصوره تكون واضحه لكم. غنزيد هاد الحامض مبشور او قشره حامض محكوم. سمحوا لي بزاف على الازعاج وكنعتذر منكم لان كل مره كتوقع لي ديك القضيه ان التليفون كيتلاح ليا وكيتقطع ليا. غير تعذروني. خلاص غندير ياغورت هانتوما كما كتشوفوا هو غنعبر به كاس الزيت. هاد الكاس ديال الياغورت اللي تعبروا به الزيت ولا عوضتوا ياغورت بالحليب هانتوما هو اللي كما قلت لكم غنعمرو بالزيت. بعدا غنضرب اولا هاد المكونات اللي عندي. لا عندكم فران ديال الضو راه تقدروا تشعلوه من التحت والفوق. لا كان عندكم غير فران ديال الغاز راكم غاديين يعني على عافيه مهيله حتى طيب لكم الكيك. راكم عارفين العافيه ديال الكيك. بسم الله على بركه الله. سمحوا لي على انا غنضرب هذا ونتلاقى معكم. انا رجعت معكم البنات. غنزيد هذاك الكاس ديال الزيت بالقياس ديال دانون طبيعي او دانون بالسوس شوفوا كما كتشوفوا. ما نبالغوش في الخلط ديال الزيت بزاف غير شويه وخلوه المهم الكيك يكون عندنا خفيف ماشي ثقيل بزاف. نعرفوا شحال غنستعمل ديال الفورس. بالنسبه للخميره اللي عندها الميزان 12 غرام.
ناخذ دابا الا كان عندكم هذا المول اللي كيتسحل غادي تفرشوا ليه ورق الزبده او ورق المطبخ. انا عندي هذا راه مغربل. نشوف الناس الناس انا راه ما درتش قبصه الملح. عفوا راني ما درتش لكم قبصه ديال الملحه، راني ندير قبصه الملحه. هانتوما كيسونس فئه 8 غرام بحال 12 غرام اللي ديروا. كما قلت لكم الا كان عندكم مول اللي كتحل تفرشوا ليه الورق المطبخ او ورق الزبده. انا غادا ندير غير مول عادي، غادا ندهنو بالزبده ونرشو بالدقيق. انا اصلا باغاها تكون خفيفه عندي، هذه ما تكونش ثقيله بزاف. شوفوا بحال هكا سونس ديال الدقيق. نشوفوا بحال هذا القوام غيكون، لان الكريمه بغيناها تهبط لتحت. الكريمه اللي تكون ثقيله باش تهبط لينا لتحت. هذا هو القوام ديالو. المهم البنات انا غادي نوضعها في المول ونتلاقى معكم باش نحط عليها الكريمه. خليكم معايا. وانا رجعت معكم البنات بعد ما وضعت الكيك ديالي في المول. غناخذ دابا هاد الكريمه ديالي حيت هذا تكون دافيه. غنبدا نوزع في هاد الكريمه عشوائيا هكا، لان حنا بغينا هاد الكريمه هي اللي تهبط لتحت هكا. باقا دافيه الكريمه. نتوما البنات كنتمنى الصوره تكون واضحه لكم هكا. ماشي غادي نشوف البنات. المهم غنبقى هكا تندقق هادشي كامل. وكاضافه غادي نزيد عليها واحد التفاحه نحك عليها من فوق. كما كتعرفوا بان حامض التفاح كيتواسوا مزيان هكا. نتوما كما كتشوفوا نوزع داكشي الخليط كامل اللي عندي او ديك الكريمه كلها اللي عندي هكا. نتوما كما كتشوفوا نسرحها بحال هكا. نتوما البنات سمحوا لي على الازعاج. ناخذ دابا تفاحه وغنحكها عليها من الفوق هكا في هاد الغليظه. كما كتعرفوا الحامض التفاح كيتواساو بزاف. نتوما كما كتشوفوا انا عندي غير الفران ديال الكاز غنشعلو عادي بحال غنطيب الكيك. نتوما المهم حبيباتي غندخلها للفران نتلاقى معكم باش تشوفوا الشكل ديالها النهائي. خليكم معايا. كما كتشوفوا البنات هذا هو الشكل الكيكه ديالي. خاصه من تخرج خليوها حتى تبرد مزيان. عاد حيدوها من المول دهنتها بالعسل ورشيت عليها رقيق اللوز محمره. والتزيين كيبقى اختياري. وكنتمنى من الله انكم تجربوها بنفس الطريقه. صدقوني البنات راها كتجي طوب، كتجي زوينه، كتجي رائعه. ومذاق الحامض وهذاك التفاح راه كتجي طوب صدقوني مع داك الحامض والليمون او عفوا والتفاح كيتواتاو. وكنتمنى من الله انكم تجربوها بنفس الطريقه. ولا عجبتكم ما تبخلوش عليا ببارطاج وبلايكات وكومونتيراتكم زوينه وجربوها وخلوا لي في التعاليق كيفاش جاتكم. واللي اول مره كيزور القناه يتابونا عندي وفعل الجرس باش توصلوا كاع الجديد ديالي. المهم حباتي انا كنصور غير بايدي لان السيبورا ما بقاتش معوناني كل مره كتلوح ليا التليفون وصراحه راه شقت
بقات لي زجاجه. انا غنقطعهم ونوريكم شكلها، خليكم معايا. انتم البنات كتشوفوا كيما جات، صدقوني جات الطوب. بغيت ندوق لكم ولكن ما لقيتش. نتوما شوفوا الكريمه، هانتوما صدقوني راها جات فنه وجات الطوب. كنتمنى تجربوها بنفس الطريقه. وإلا عجبكم الفيديو ما تنساوش تبارطاجيو وديروا لايكات. واللي اول مره كيزور القناه ديالي كنتمنى يتابونا عندي، وكنتمنى يكون الفيديو ديال اليوم خفيف على قلوبكم. وما تنساوش اي انتقاد اي نصيحه خلوا لي في خانه التعليق وعلى راسو من الفوق. واللي خطيكم عليا اعز متتبعين عندي اش غنقول لكم، في رعايه الله وحفظه. الى الفيديو المقبل ان شاء الله. بسلام عليكم.